يعني متتبعين جريدة المشاهد، هذا هو سيارة الإسعاف حاملة المرحوم صالح الباشا. ها هي، تبعوا معنا الأجواء ديال صلاة الجنازة المرحوم. يا هذه سيارة الإسعاف، سيارة الإسعاف يعني راكب مع الأخ ديالو، الأخ الفنان صالح الباشا. الله يرحمه برحمة الله. هذا هو صلاة الجنازة، يعني سيارة الإسعاف والمرحوم، أخ المرحوم معنا. كتلاحظوا معنا منير أدردور رئيس جماعة منار ديالو. هادو هما الناس اللي جايين مع المرحوم، يعني الناس اللي جايين مع المرحوم بارك الله. سير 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 قدام نيشان الدراري حيد هاد المطر انا. لاحظوا معنا سير سير قدام هوي نيشان. شباب لا عمر، شباب عمر، يعني دائما ما تلاحظون بان معنا هنا ربما مدير الاعمال ديال صالح الباشا، مدير الاعمال ديال صالح الباشا كتلاحظون هو الله يرحمه، يرحمه به، مدير الاعمال ديالو مسكين الله يرحمه، والاخوان كاملين اللي جايين وجدي. يعني تلاحظون الله يرحمه، يعني هذا إذا في هذه الأثناء يتم إدخال الجثمان ديال صالح الباشا إلى المنزل ديالو، حيث ترعرع في انتظار أن يتم دفنه. يعني كما تلاحظون أخ المرحوم صالح الباشا. احمر باريزا هذا سيغفر ربي، هذا غير بيضرب بيخطوالي وينا انا الا وامر الله يتصرف، كل نفس ذائقة الموت. حتى يرحم ربي، يصبر ربي الورثة. الله اكبر، لا اله الا الله. شكرا سي منير. يعني كما تلاحظون متتبعين مجرد المشاهد، رئيس جماعة منار سي منير أدردور حتى هو حاضر معاه في هذا سميتو. يعني كما كان واحد الملاحظة اللي خصني نلاحظ هنا، يعني فينا يعني كيبان لنا الفنانة ديال الامازيغ ما حاضرينش معنا ربما في هذا سميتو، يعني باقي كنبحثوا هنا فينا هما الفنانة ديال الامازيغ اللي معنا مع صالح ما كاينينش. يعني كما تلاحظون، يعني كنلاحظوا غير المحبين ديال الفنان شاعر صالح الباشا. كما تلاحظون يا اخوان، مدير اعمال ديال الفنان صالح الباشا وبعض الاخوان كاملين هنا. لا اله الا الله. السلام عليكم. انا كنت تشكر متيني اظن جزر ربي سلخي حتى كوني الاختيامه توكاسنون نكوني المقصود نغيات وانا غيتسلان الدعاء دور جزا اظن جزر ربي سلخي الدعاء اتي غما كل غم كل مدكان نسا وذا سبدايز دي مسكين اللي تالا كنتي تيستان عفا ولامبا اتم داك كل نصف ربي تبارك وتعالى نضرب ربي تبارك وتعالى اتيني دايت الجنة تشكات سيغي اللي سي تشكان كي الموتيبا ورتاتي توخ غيشات تقاس السما تشكي تيستين بالمدن اش كي تيسي العادات زوخت تقاس التواركيز زوخت تقاس التواركيز دارت غما وراستي توت وراستي تامنت واخا كيتيني بنادم واخا كيتيني بنادم يموت ولا تامنت نضرب ربي تبارك وتعالى افلاس الزوج زر خمس يا ربي هذه الكلمة يدا الحسين ولا السي الحسن السي الحسن السور كلهم الدكان نتاع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صالح الباشا نضرب ربي يرحمه. اتنا ربي جنة الفردوس الاعلى الى جانب الانبياء والرسل والشهداء يا ارحم الراحمين رب العالمين. غير هذا السيد اللي توفى يحتاج غير الدعاء نون ولا الدعاء الاحباب المشجعين نس اللي كله تابعين الحمد لله. توكتن بنادم غادي حضرني الجنازة تلقى جنازه مهيبة، هي الفنان اللي كان مقتدر، اللي كان شاعر الله يرحم ربي، هي الفنان اللي ستيكات العبرة الاخلاق دمس المعاملة كله ميدني دايم عمل يعني رقيس تعود غير الخير. اتيني ربي جناتي فردوس اعلى اتيق قبل ربي نتقدم تعازين غير الاسرة الكبيرة والصغيرة ولا المحبين ولا كل شيء ححان ولا المغاربة كل شيء. هذا جزا ربي الخير.